طب هو دلوقتي كويس ان احنا في كويس ان احنا في المركب، ما يعملش الكلام ده واحنا في الشط هناك. بتغدى الشويب برده. ما بحبوش. بالله جميل. ما بحبوش. والله عم محمد قال لي شويب برده، شويته برده. ايوه ماشي، انا ما بحبوش. يا عم جربه. لا ما بحبوش. جربه مشوي. يا ده انا ما بحبوش. ما انت مشوي مقلو معمول. لا جربه بس شويه وجربه والله ما علينا. العظيم روعه. حبيبي منور يا حوده. محمود ربيع منور يا عم محمود. طبعا محمود النون اللي واقف ده يا جماعه، الله اكبر، متخصص قراد النهارده. جايب كام كيلو يا حوده سمك؟ انا جايب 10 كيلو قراد بس. على فكره انت بتهزر، مش عشان اكتر والله. انت جايب كام سمكه؟ اول واحده قول بتاع 7 كيلو، ثاني واحده قول بتاع 5 كيلو. لا ده اللي انت بتتكلم عليهم دول انا وانت الاتنين دي جنب بعض، انت بتلخبط فيهم. بعد كده واحده تضيف يا عمده. طب عسل. عندنا هوا اهو، تصدق مفيش هوا. يا واد يا رامي، والله ما عارفين نتنفس. يا واد يا رامي. هاي. مش عايز تمشي. يا أسا حبيبي عسل ونورك يا جميل. ليك وحشه يا ابن الناس، والله وحشتني. طبعا احنا يعني من عادتنا ان احنا يعني مش عارفش، هي عاده فيها كده، انا ما بحبش اصور سمك يعني. ف احنا بس ايه قلنا نوريكم المنظر الجميل ده والميه عامله ازاي. ده طبعا مصطفى ضياء. ارفع ديشه، استخبى، ارفع ديشه. لا مش ارفع سمك. والله العظيم حاجه. بص ايوه يا عم، الحلومه بتفضل عايشه. دي كده بسم الله ما شاء الله كده حاجه الله اكبر. دي كانت الاستفتاح النهارده يا جماعه، دي اول حاجه طلعت النهارده على المركب. ده حلوفيه لذيذه، حاجه كده اوزي. بس مش حاطه روج ده. لا دي لسه ما حطلهاش روج، دي لسه محترمه. طبعا احنا على هبه الاستعداد، وطبعا حتى الجيج شغال اهو، يعني حاطين الجيجايه اهي على هبه الاستعداد للشغل. نغير بس من مكان لمكان. يا بس احنا صايمين اصلا. فين الهوا يا عم عرفه؟ سامعني عم عرفه؟ فين الهوا؟ فين الهوا؟ هوا لا انت تقول لك هجيب لكم هوا، هجيب لكم هوا، انا جبت هوا، انا جبت بتاع. شغال فين؟ ده لسه يا باشا. ده الناس عماله تقلع يا جدعان هنا. بقول لك 39. بص جواكت متعلقه، وهناك جواكت متعلقه، والراجل ده قاعد بنص كم. صلاة زي الحجز. طالعين بعده تسقيط يا عم طارق، طالعين بعده تسقيط لا وعده جيج، تسقيط وجيج. بس هي الميه منوره قوي النهارده يعني.
وراك ميعاد يا رامي؟ وراك ميعاد؟ عندي مقابله. مقابله مع القراد. بس الركن اللي تحت ده يا جماعه ركن القراد. الاستاذ رامي، الاستاذ محمود اللي هناك ده اللي لابس تيشيرت ابيض دوت، دول تخصص قرادنا، دول بيطلعوا قراد بس ما بيعملوش حاجه تانيه. يعني ايه؟ والعماد بقى مقصود بيطلع قراد بس ما بيكملش المشوار يعني. القراد اول ما بيشوف عماد بيخاف يقطع ويجري على طول ما بيقعدش. اهرب ده صعيد اهرب. خلصت الميه؟ لا نور يا عمده. ايه اللي انت عامله ده؟ نضاره بتتلبس هنا يا ابني، بتتلبس في العين. هو اي فتحتين. هي دي الجزر صح؟ نعم. المشكله بقى ان الجزر دي ممكن تلاقي نفسك لبست فيها مره واحده لان الميه حصيره خالص. ما بيبلهاش تلطيش عشان مفيش موجه. هو بتلطش. لا بس باينه عندي. انت قصدك على الجزر الصغيره. ده في وشنا هنا. ده بقى كل اللي تحتنا ده بقى ايه وعره كده مقطع يعني ايه وعرايه على رملايه على ورايه كده يعني مقطع. فوق وعرايا باشا. ايه يا ابني فيها انا بقول لك في حاجات هنا حلوه لذيذه. نقول نجرب واحده هنا. طب ما نروح ونرجع عليه. ده كده كده راجعين المشوار ده كله يعني. عايز اودينا عند الجزر نفسها على يمينها. اشمعنى يمين؟ الحته دي يا الشيخ محمد بيقول لك طب يمينها وانت أقسم بصلها من على بالله. الشط ولا يمينها وانت بصلها من جوه؟ لا وانت قال لي من ناحيه جوه من ناحيه البحر الكبير. يعني انت اهي على يمينها كده. انا بقول لك من واحنا هنا يعني على يمينها جوه. قال لي اقسم ايوه يعني بالله. وانا واقف قبلي ولا واقف بحري؟ ببص بحري ولا ببص قبلي؟ محمود هي في وشنا اهي صح؟ جميل على أوي. يمينها بقى في وشنا من هنا كده. انا بكلمك من طب عندي. ما انا جاي لها من فوق. احنا بقى لو على البحر بره بتبقى من ناحيه جوه ورا. قال لي اقسم بالله عمق ابن حرام وفيها. قال لي والله يا مصطفى ما كنت ساعات بروح بالسكوتر. الفكره كلها في البتاع ده اللي اسمها ايه؟ الانابيب. مع انابيب بينزل. من غير انابيب طبعا مسافه. فخليه يودينا عندها بالله عليك. حاضر. عشان هو انا ما اعرفش هو رايح فين كده. هو بيبطأ مش عارف بيبطأ ما ليه. هو يوقفنا هنا. هي فين الوعره الجربانه دي. انت من ساعه ما قلت وعرايه لغايه هنا خلي بالك كل ده وعر. ما هو وعر بس آه. مش اللي قلبك يحبه يعني. طب ما نجربه يمكن يحبوه. احبه ماشي. بص يا عم ده تفش اصلا مش وعر والله العظيم. ايوه في جنبه في وعر جنب التش وعر. طيب سنعود بقى يا جماعه بعد ام الشمس تاني. بعد الصيد. يابا. السلام عليكم.